السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم ويانا حلقة ما مسويها طبعا، ان شاء الله يا رب تعجبكم. راح نسوي فقرة اسمها كاميرا خفية. نروح لأي عراقي نقول له ممكن تعطيني قميصك ونشوف ردة فعله. طبعا وياي الغبي، تعال يمي طه، تعال كتلني بالحلقة، تعال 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 تعالوا تعالوا، وياي راح يساعدوني طه. اهلا وسهلا. واحمد ووليد دا يصورنا. تعال ويانا، تعال تجي ويانا، خلي دا يصور ما يقدر يجي. المهم هو مد صبعك، هيك تسوي هيك تسوي. علاوي بس قميصك اريد من خصتك طبعا. لك شي هذا قميص عاجبني علاوي، مضموم لي مضموم العلاوي. بس اعطيك فيه صورة. نروحوا ونشوف ردة فعل هسه هذول البدائيين، خلونا نشوف العالم. السلام عليكم. السلام. شلون اخوي؟ بس طلب واحد. عيوني تفضل. ممكن البس قميصك؟ لان بصراحة حبيبتي وقفت لي وصار 5 مرات تشوفني بهذا التيشيرت القميص. عفوا. صدق؟ طيب. لا شغلك. كاميرا خفيه. عيوني. نعرفه؟ كيفكم؟ يلا لا طبعا. يلا يلا. السلام عليكم. السلام. شلونك حبيبي؟ حبيبي. الله يسلمك. شلونك؟ اقول لك بركة هذا البودي مالتك، بس اشوف صاحبتي واجي. خدمتك حبيبي. هذا هسه بعدين. لا هسه مو هي شافتني اكثر من مرة بهذه. ايوه. لا لا اوقف. الكاميرا خفيفة حبيبي. ابدا استنى. ممنون. السلام عليكم. يا حبيبي. شلونك؟ شلون اخوي؟ اريد منك شغله بس مستحي. قول اخوي طبعا. تيشيرتك عجبتني. صديق. بس اريدها. صديق. مو صاحبتي بحديقة الحيوان بس اشوفها. حديقة الحيوان ما عليك؟ اي والله. ليش؟ مو هاي تيشيرتي 3 مرات شافتني بيها. صدق وما عندي غيرها، في تيشيرتك عجبتني. صديق كذب اخوي، ازعل. والله ودي. حبيبي حبيبي. وياك كاميرا خفية. حبيبي. يا ابو خلنا نروح له. السلام عليكم. حبيبي. هلا هلا ورده. شلونك عمرك؟ عندنا طلب. قول. ودي مالك اقدر اشوف صاحبتي. زين انا اريد اشوف صاحبتي. اي. تعطيني اياه واشوفه، من اكثر من مرة شفت هذا القميص. زين انطيك فلوس من مكانه؟ والله ما اريد فلوس، اريد القميص. اي مو اشكال، ملابس بعدين داخل. اعطيك القميص حتى لو ما يصير لك. ما يصير لي. والله يصير لي. ما يصير لي. هسه شلون؟ ها؟ هسه شلون؟ الصالون. مبروك اعطيك اياه. هاي كاميرا خفيف. يلا هذا. مشكور. حلوة يا البغدادية يم خدود الوردية. السلام عليكم. السلام حبيبي. شلونك يا عيوني؟ الله يسلمك. ممكن طلب؟ طلب. اريد بس قميصك، يعني اريد اتواعد ويا حبيبتي وشايفتنا هذا اكثر من 3 مرات، فاريد مالتك يعني بعد. لا اخوي تعرف انا مو متواعد وين. هسه اعطيني وبعدين خلي وعدك، بس خلي توعد وياه وارجع شلون؟ مو انا مستعجل هم عن شغلك. مو انا مستعجل، بس هذا بس هذا اعطيني اياه. بس اشوفني بيه. بس مو متاخر. لا لا ما تاخر صدقت جد. ولا واحد اسوي عليك زحمة. لا اخوي تدلع. عادي يعني البسه اروح بيه؟ اي عادي. بس شوفني بيه وارجع لك. بس مو تاخر تراني انام. شنو هذا؟ صار هذا صار عباية باتمان كاميرا خفية. السلام عليكم. شلونكم؟ أنا توعدت ويا وحدة. فهالقميص شافتني بيه 5 مرات. عاد تعطيني قميصك؟ ها؟ ليش؟ ما اعرف ابدا. صدق؟ نزعل بس ما شيء ما شيء جواب. شافتني بيه 5 مرات. زين شو تسوي؟ برايك؟ شنو ما تدري شو بعمل؟ لا انا دبر، انا اريد اضرب بابوري. صار لي 5 مرات. صدق مو عيب شلون؟ خاف تضربني block. لا تضربك block. صدق؟ من هنا اطلع بالواو ايش بيك؟ يعني هسه شربك تعطيني هسه. لا مو اقدر. صدق؟ مو ماركة هو ترى يعني. لا مو ماركة. زين تعطيني انت؟ تشير علي عريض على يلا شو اسوي؟ خويا هاي الكاميرا خفيفة. خويا قميصك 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 اريده قميصك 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 قميصك. قميصك، انا اريد قميصك بشرفك. قميصك، الله على قميصك، قميصك والله، قميصك، قميصك بشرفك، قميصك، قميصك والله، قميصك، قميصك، قميصك. اذا اعزائي المشاهدين، وصلنا لنهاية حلقتنا لهذا اليوم. ان شاء الله الحلقة عجبتكم. طبعا اذا عجبتك الحلقة اضغط like، واذا ما عجبتك اضغط dislike. السلام عليكم. عليكم السلام. ممكن قميصك؟ علاوي روح، علاوي لا تمشي علي. مع السلامه.